ميكانيكس الألعاب وصلت لمستوى عالي من التعقيد، بقت بتفتح لنا أفكار وفرص أكتر بشكل يخلي بعض اللعب القديمة شكلها بدائي، ولكن ده ما يمنعش إن التصميم البسيط ده قوي ولسه يقدر يكمل النهاردة. لو اعتبرنا الألعاب عبارة عن ألغاز ومشاكل، فالميكانيكس هي الأدوات اللي بتحل بيها المشاكل دي، لكن لازم يكون لكل أداة هدف، وإلا هتبقى مجرد عبء. بل ممكن تستفيد بحذف الميكانيكس نفسها، إن أنت تعمل مشكلة بسبب ضعف حيلة اللاعب وتخليه يحلها ببقية الأفكار. ديفل ماي كراي 3 عكس بعض لعب الأكشن مفيهاش تفادي في الجو، فيها تفادي بالدحرجة على الأرض، ولكنه ضعيف وصعب تتدخل به مع ضربة العدو من غير ما تتصاب. الأفضل تحدد اتجاهك في التفادي عشان تبعد أصلا عن الخطر. ده كمان بيخليك تعتمد على الهجمات اللي عندك اللي بتوجهك وتقطع مسافات، أو اللي بتخليك في الجو فترة أكبر. الهجمات دي تقدر تكون من خلالها سلسلة أو اللي بتسمى بالكومبو على العدو على الأرض أو في الجو وتبعد عن الخطر. تحكم الدبابة المكلكع في ريزيدنت ايفل بيصعب عليك تراوغ وتتفادى الأعداء أو تهاجمهم إلا لما تتعلموا وتحترفوا، ولو بدلته بتحرك حر من غير ما تغير حاجة تانية في اللعبة هتكسر وتبوظ اللعبة. التحدي بتاعها والتوتر والقلق المسؤولين يخلوك تتردد وانت بتاخد قرارات مهمة هيختفي. لعب البيتم اب بتاعت التسعينات فيها نفس الكلام بسبب الحركة المحدودة، وانك ما تقدرش تجري او تتفادى او تصد. كمان الحركة الخاصة اللي بتبعد الأعداء عنك، بدل ما تستخدم خزان طاقة لوحدها تستخدم خزان صحتك. وبسبب حدود الحركة فلازم تحلل كويس مكانك ومكان الأعداء على الشاشة، تعرف هتتحرك فين وهما هيتحركوا لفين، وده يخليك تعتمد أكتر على أفكار تانية زي المسكات اللي متقدرش تتضرب وانت بتنفذها، أو الحركات الخاصة اللي بتحركك لاتجاهات معينة واللي ممكن تعتمد عليها في إن توصل للأعداء أسرع أو تتمركز بعيد عنهم. الحركات الخاصة اللي بتنقص الصحة بتخيرك ما بين إن تخرج من موقف صعب مقابل صحتك، أو إن يحصل عليك تجمع وتخسر صحة أكبر. الموضوع بيمتد برضه للشوترز، بحيث انك في كل لحظة بتفكر هتكون فين على الشاشة عشان تسيطر على مكان كويس تقدر تصيب منه العدو وفي نفس الوقت تكون بعيد عن الخطر. واللي صعب تلاقي مكان بيديك احسن نتيجة في الاتنين في نفس الوقت، بالذات ان كل ما كنت اقرب للهدف كل ما الطلق اللي انت بتضربه بيسيب الهدف اسرع وبيطلع اللي وراه على طول. وده كان خطأ تقني في واحدة من اللعب حولوا المطورين بعدين لفكرة في التصميم تخلي فيه مخاطرة مع قوة الهجوم الأعلى. كمان طلق السفينة المركز بيأثر على مدار أقل وبيبطئ سرعة السفينة بشكل بيخليه عيب وميزة في نفس الوقت، لأن بعض أنماط الطلق اللي بتهاجمك بيكون أحيانا خيارك الوحيد لتفاديها مسافات ضيقة جدا ما بين الطلق، محتاجة حركة حذرة ومحدودة. ده مش معناه إن كل ما زادت قدرات اللاعب كل ما كان الوضع أسوأ، بس لازم يكون مع كل زيادة توازيها في الخطر والأنظمة اللي بتواجه اللاعب. نينجا جايدن 2 زادت قدرات اللاعب بخاصية تفادي أسرع وقادرة تكنسل بعض هجماتك، قدرتك إنك تعدم الأعداء بعد ما تقطع طرف ليهم، تقوية الالتيميت تكنيك اللي بيعتمد على سحب الطاقة اللي بتقع من الأعداء بعد ما يموتوا، قدرتك إنك ترجع للصد بسرعة بعد ما يتكسر. كل ده قبله زيادة في عدد الأعداء بشكل مهول، قدرة الأعداء اللي يمسكوك بسرعة ما تقدرش تلاحظها، والأعداء اللي مقطوع ليهم أطراف بيكتسبوا القدرة إن يعملوا فيك هجوم انتحاري، غير الأعداء التانيين اللي بقى عندهم زي درع أو هايبر أرمور. كل ده خلى الجزء التاني لعبة أسرع وأعقد، لكن ما زالت محافظة على صعوبتها بشكل ممكن يتفوق على الجزء الأول. كل ميكانيك على قد ما بيزود الخيارات اللي يقدر يعملها اللاعب على قد ما بيدي فرص أكتر للمطور يخلق عقبات وتحديات تستغل الميكانيك ده. وبس ده اللي كان عندي النهارده، اتمنى اكون شديتك تجرب لعبه قديمه او مختلفه عن لعب اليومين دول، واحب اشكر كل الناس اللي ساعدوني اعمل الفيديو ده او قالوا رايهم فيه او ادوني يعني اي نصيحه عنه. الناس اللي انا استلمت منهم الفيديو ده شكرا جزيلا جدا، والسلام عليكم.